السلام عليكم البنات. Enfin لقيت لو روبو مسيو كويزين ليدال لا بروميير فوا غادي نطيب به. الوغ شنو غادي نوجد اليوم؟ الوغ قلت غندير لا بيوري هذيك بربعه تاع لي ليغوم. الوغ نخليكم مع المقادير، تبعوا معايا. الوغ جي اشنو عندي ابوبري، عندي 4 تاع لي بوم دو تير ماشي كبار، موين. عندي بوتيرون القرعه الحمراء، فوالا القرعه الحمراء قطعتها هكذا، اللي بتي مقصوب بحال هكذا. ابري سا ديبون شنو عندكم، 250 غرام ولا 100 غرام ولا اللي عندكم. عندي بطاطا دوس، بطاطا حلوه، اون كاروت حتى هي، لي كاروت حتى ما قطعتهم بتي مقصوب كوم سا، اولونيو. ابري افيك لي زيبيس شنو غادي نحتاج؟ غادي نحتاج الخرقوم، curcuma, ouais c'est ça je crois, curcuma, ouais curcuma je pense. Après quand c'est pas ça vous me dites dans les commentaires. عندي le gouda un petit peu, c'est تجي زوينه في la purée. عندي les poivres وعندي la cannelle et le sel. alors خليكم مع الخطوات الماجيه، تبعوا معايا. alors j'allume le robot. لا اشنو غادي ندير؟ غادي ديريكسيون غندير لي بوم دو تير. فوالا غادا ندير لي كورجيت، لي بوتيرون، فوالا، et les patates douces avec la carotte. et l'oignon غادي نقطعها طريفات صغيورين باسكو اسمي اون في جو موكي. alors voilà. après غادي ندير الخرقوم كما لا كانيل et كوزا والبزار حتى هو، غادي ندير حتى لو سال حتى هي ما خرجتهاش صافي. فوالا سي بون. et من بعد tout ça غادي ندير à peu près 1 litre d'eau. Alors je commence la cuisson. Je vais fermer le robot qui est مزيان. voilà. ندير le casse de 2 heures. après pour le réglage غادي ندير 100 degrés, 100 je crois c'est bon 100. le vitesse je mets vitesse 2, je sais pas. et la cuisson alors غادي ندير alors on dit 50 minutes. allez 50 minutes et en marche. et après غادي نتلاقاو باش نشوفوا واش هذا البروغرام اللي درتو واش مزيان ولا يفو faire encore plus ولا encore moins. allez à tout à l'heure. alors les filles, pour accompagner la purée avec 4 légumes, alors j'ai choisi la dorade royale, le poisson. alors اشنو كيفاش غادي ندير؟ alors j'ai choisi غادي بالملحه. alors ندير واحد غادي ندير في البلا ابوبري واحد 1 سنتيمتر ديال الملحه في البلا. نزيد واحد الشكل قد نص ابوبري كذا ماشي تقريبا غير باش يقدني البلا كامل. هكذا نحاولوا
بس هاد الملحه دي ما غاديش نعاود نستعملوها لان صافي يعني غادي تمشي للكوبال، غير باش نطاليه مزيان هكا. وغادي نجيب الادوات ديالنا. فوالا سا ils sont déjà lavés، تصلوا وفيدو عند البواسونري. ما بقى ليا غير باش نحطهم هكذا. واش غادي ندير وقيلا غير جوجات صافي غير هكذا. فوالا وغادي نزيد عليها نغطيها بالملحه كلها كامله، ما نخلي حتى شي بلاصه عريانه هكذا. فصون انا خديت تقريبا 2 3 4 j'ai pris 5 sacs de sel ديال 1 كيلو، يعني ابري 5 كيلو دو سel، ولكن ما نظنش بلي غادي ندير 5 كيلو كامله. غادي نشوف غادي نقول لكم تغطى كامله de toute façon. Et je vais allumer le four à 200 degrés. Hop, poisson là. Voilà, on نخليه يسخن. هذا الخاصة كلها تغطى باش هذاك عمرتها مسافرينها. وقيلا غنزيد واحد كيلو واحده اخرى. شوفوا انا خاصه غير قبيله فاش درت لو روبو، فاش درت البروغرام باش ندير 50 مينوت درت 50 سكوند. الوغ سيتي تو سويت وقف، الوغ سيتي اوبليجي باش نعاود الريغلاج من الاول. سي بون لا il y a 35 مينوت et 27 سكوند. نشوفوا اشنو غادي يعطينا هذا البروغرام هذا. فرانشمون سي لا بروميير فوا اللي تنجرب لا بوري فيه. الوغ غادي نزيد واحد ملحه صافي واحد اخر كوم سا سي سور بلي هاد لا بريباراسيون لي باراتي. سي با غاف نديرو الملحه، سي با شير لو سل. هاد لاغوسات هادي كانت تفكرني في المغرب فاش كنا تناخذوا داك الحوت الكبير وتنغطيوه هكا بالملح وتنصيفطوه في الفران ديال الحومه، وكانت تخرج الحوته انكرويابل بنينه. فوالا ابخي ملي غطيتها مزيان دابا شفتوا كيفاش غطيته مزيان بالملحه، يعني ما بقى حتى شي شويه عريان. وغادي نرشها بشويه تاع الماء، غادي نرشها بالماء. بقاو معايا. باش هذيك لاميديتي تبقى فيها طيب غير خاطرها مازال بانينش. خليوها طيب على خاطرها هكا. سي بون هي دابا شيتها هكا. ايوا وغادي نتسنى الفور يسخن شي شويه 180 دوغري. ابري غادي ندخلها ونتلاقاو ابري. الوغ درت لو دوغات دون الفور température à 180 degrés. Alors غادي نتسناو à peu près واحد 20 minutes وابري نشوفوا لي résultats. Allez, à tout à l'heure. Alors la cuisson là ça marche. Alors on a déjà le temps, il reste encore 30 minutes et après نشوفوا اشنو كيفاش غادي تكون la purée. Allez, à tout à l'heure. Alors j'ai baissé la température parce qu'on est à 100 degrés. Là j'ai descendu à 75 degrés. Il reste 29 minutes et 24 secondes. Alors on va voir. À tout à l'heure.
الوغ لي في من بعد ما كملت لي بروغرام ديالو كمل وقت. الوغ نورمالمون جي راجوتي جوست ان بتي بو ديال لا بيوري باش تجي شي شويه عاقده كيف تشوفوا هكذا، باسكو جاتني شي شويه جاريه مي ابري درت شويه تاع لا بيوري. اي ابري لا غادي ندير كريم فريش ولا لا كريم ليكيد، اشنو عندكم، وسينو ما ديروا حتى شي حاجه يعني غير ذوقوا الملحه المزال شكون سي بون. اي ابري سا ناريت لا داكور. انا غندير دابا لا كريم فريش ونتلاقاو ابري. الي تو سويت. غادي ندير جوست بور ميكسي، جو فيغ جوست البروغرام دو 3 باسكو مع سخون بزاف، الوغ ما نقدرش ندير بلوس كو 3 باسكو تقدر طرطق جو سي با مي بون اون سميفي. جوست ميكسي هذيك لا كريم فريش اللي درتها سي بون. ابري اون فوا فوار شنو غادي شنو كاين. Bon, je sais, je monte un petit peu, mais voilà. Il dit comme un avertissement. Hein. Le vitesse rotation, c'est vraiment élevé. Hein. Bon, on va faire ça. D'abord, ça se mixe bien. Regardez-moi les comptes. Voilà, ça c'est bon comme ça. On va avancer un petit peu. فرانشمون جات مزيانه، جات لا تيكستور ديالها سي بون، هي هذيك جات عاقده. حيت كيف قلت لكم قبيله جاتني شي شويه جاريه، الو زدت فيها لا بيوري ان بودر. سينو نتوما الا ديك لا كونتيتي ديال الماء اللي درتها ديروا غير قل منها، ولا تقدروا ديروا باغي ابخي الا جاتكم جاريه زيدوا فيها شويه ديال لا بيوري ابري سي بون. ها الي نتلاقاو توتالور باش نشوفوا لا ريزولتا. الي ا tout de suite. Après 20 minutes de cuisson pour le poisson, là, je mets le four et je vais voir est-ce que c'est bon. Alors après, j'ai sorti le poisson au four. Voilà le résultat de le poisson. J'ai pris que les filets, voilà. Même si c'est un petit peu de galère de l'enlever le sel, mais ça va, mais tu vas bien. Hein. Alors le plat, il est là, l'assiette il est préparée, il est bien dressé. Allez, j'espère que la recette تعجبكم مزيان. Allez, à bientôt. مع نونوش 30.